فتت من يتسار، رحت هلا من يتسار. اول ما وصلت مفرق المستوطنه تاع يتسار اللي هي سيارة سوبارو فيها 4 مستوطنين، نزلوا قالوا لف يلا لف وارجع. بعيد عنهم، اجيت بدي اطلع اللي هو هجموا علي الاربعة، حطيت reverse ورجعت زي الصاروخ. والله متنا خوف، متنا خوف على يتسار. انا قلت لك من اول نيجي هون بتكش كان احنا هلا بنابلس. صور صور صور، هدلاك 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 مستوطن. بقول له قيم الحطه اخو الشرموطه. عن مين؟ بقول لك قيم. هذا اجنبي. ماخذينه حماية. ماخذينه حماية زي ما قال لك بامجد. شفت لقيت مستوطن الشتاء تعمل فينا. لو حدا حكى معه نص كلمة هاي شو بصير فينا بامجد؟ ولا قيم الحطه عماله. لا بحكي على المصور. جدي؟ على اللي بيصور بحكي. الحج بده يجيب خميرتي. هون نطلع على الطور، نطلع من هون. بده يكون هياتها من تشعير. يا ابني كنا نفوت السيارة.